السلام عليكم، معكم واحد الشاب من مدينة تاوريرت. بحال كاع الشباب اللي الحلم ديالهم كيحاولوا يهاجروا البلاد. نحكي لكم واحد التجربة ديالي خاصة بخصوص موضوع الهجرة السرية وداكشي ديال الحريق بصفة عامة. المهم اخوتي، انا هادشي هذا ديال الحريق وداك ال risque وداكشي ديال المرسى، يعني من صغري كنت كنتبع هداكشي. يعني بنادم كيكون صغير كيبقى يشوف داكشي، يعني كل واحد كيفاش. هي هاديك اخوتي 2017 طلعت لبننصار الناظور. هادي اول حرقة عندي، هادي اول مرة اللي غادي نحرق فيها. طلعت لبننصار، طلعت كنريسكي تما، حيت فايت لي كنت ماشي اول مرة طلعت وحرقت، فايت لي كنت كنطلع كنريسكي مرة مرة كنهود. هي هاديك اخوتي 2017 بالضبط، في شهر 4 بحال هكذا. مشيت في واحد الرموك، كنت طلعت للناظور، طلعت لبننصار، جلست تمايا كريت، طلعت في واحد الرموك، في داك الكاسكيطة ديال الرموك، في الشابو ديال الرموك، طلعت فيه من الناظور ماشي حتى من بننصار. ايوا بقى شاد بيا الطريق اخوتي من الناظور حتى الميناء ديال بننصار. دوزت فيه السكانر ما جبدنيش، سبحان الله، ربي معاهم عليا. ايوا هي هذيك اخوتي، دخل الباطو الرموك، دخل الباطو تما غادي يبدا تما غادي يبدا الحلم ولا الواقع ولا. هي هذيك اخوتي كيدخل بيا الرموك للباطو، دوزوه هما، دوزو السكانر، دوزو الديوانة، الديوانة بقى كيضرب البيل، البيل كنشوفها كتضرب لي حدا وجهي، كنقول دابا دي جبدوني، دابا دي جبدوني. سبحان الله ربي يسرها. هي هذيك الرموك دخل بيا للباطو، الباطو قلع الباطو من الميناء ديال بننصار، كيدير 6 ديال السوايع الميناء ديال الميريا في اسبانيا، اول ميناء في اسبانيا الميريا ولا موتريل، اغلبيه كيديروا الميريا، كاين اللي كيدير موتريل. هي هذيك اخوتي ملي وصل بيا الباطو الميريا تما، كانوا تما ديك الوقيته 2017، 2016، 2015، ديك السنين كانت مزيره تما، تقدر تحشيها لهنايا للمغاربه، توصل تما عاود خصك، كانوا كيدوزو الكلاب، الا جبدوك بالكلاب كيرجعوك. ايوا هي هذيك اخوتي، انايا كنت بقيت في ديك الكاسكيطه، انا قلت راه عاليه ما يجبدونيش الكلب، راه ربي راه يسرها، مادام يسرها ربي من المغرب راه ربي غادي يسرها حتى تما. هي هذيك اخوتي كيدوزو الكلب كيجبدوني. ملي وصلت لالميريا هنايا دوزو الكلب، واحد البوليسيه راني هادي عاقل عليها، عمر الصوره ديالها تمشي ليا لوجهي، كيدوزو الكلب وكيجبدوني. هادي هي المرسى اللي حركت منه، هذا هو الميناء اللي حركت منه هنايا. هذه المرة الجوجة، بصح أنا دابا كنعاود لكم المرة الأولى، مازال ندير لكم الجزء الثاني. المرة الجوجة كي درت حركت من القصر. هي هذيك اخوتي بقاو في الموطور، ملي وصلت تما جبدوني بالكلب، داوني الكوميسارية تما بصموني، دارولي صوغي بصموك يصوروك. المهم اللي عنده تجربة في هادشي راه عارف. انا ما نويتش غادي يرجعوني، قلت راه غادي يطلقوني. ايوا شدوني واحد اليومين تما وما كيرجعوني لبننصار. هادشي اللي كاين اخوتي. دابا راه ما بقاش داكشي، دابا راه ولات الا توصل تما كيشدوك كيطلقوك. دي شحال كانت شوية مزيره، دابا راه ولا بنادم كيشدو تما كيطلقوه. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي، ومازال غادي نعاود لكم على التجربة الجوجه، عاود على الحرقة الجوجه ديالي، عاود كي درت خرجت من القصر الصغير من بعد عامين، من 2017 المرة الاولى ديك كيرجعوني، جلست عامين وليت مشيت من القصر الصغير. هادشي هذا ما كنصح به حتى شي واحد، حيت راه شحال من واحد كيموت، شحال من واحد كيوصل، شحال من واحد يعني انا كنعاود واحد التجربة ديالي ما كنصحش بها، يعني هادشي هذا ما كنصحش به، والله يسهل لاي واحد. يعني كنحاول بنادم يشوف شي طريقه اللي قانونية، يشوف شي حاجة اللي ما فيهاش ال risque بزاف، والله يسهل على الجميع. هادشي اللي كاين اخوتي، واللي بغى الجزء الثاني اخوتي تفاعلوا معنا، تفاعلوا مع الفيديو، partage، غنديروا لكم الجزء الثاني ان شاء الله، كيفاش درنا حرقنا، كيفاش درت حرقت من القصر الصغير، كيفاش درت وصلت تما، شحال وانا تما، حيت المرة الجوجه كي مشيت راه ما شدونيش في الخزيرات، راه دزت الخزيرات راه ما كاينش فيها الكلب، ما كيدوزوش فيها الكلب. هادشي اللي كاين اخوتي. هذا كما كتشوفوا معنا هذا هو الميناء ديال القصر الصغير، هذاك راه الباطويات، هذاك راه الباليريا، هذاك راه هادشي اللي كاين اخوتي. الله يسهل على الجميع، ونتمناو الخير للجميع، وبنادم يشوف شي طريقة قانونية، راه كاين الطرق بزاف باش بنادم. انا كنعاود لكم على التجربة ديالي الشخصية وصافي، يعني ما كنحرضش بنادم يدير بحالي ولا. ايوا هادشي اللي كاين، داكشي كيبقى تيسير الله، ربي هو اللي كيسهل، يعني راه ماشي بنادم هو اللي كيجيبها بدراعو، داكشي كيبقى تيسير من عند الله سبحانه وتعالى. الا كتب لك ربي تمشي راك غادي تمشي، حيت راه كاين اللي كيجي كيمشي في نهار، وكاين اللي كيجي كيمشي في سيمانه، كاين اللي كان كيجي كيمشي في شهر، كاين اللي كان كيجي كيتقراد، كاين اللي كيجي كيموت، كاين اللي كيجي شحال من واحد. دابا هاد الصديق ديالي دابا راه اختفى مسكين، لحد الان مازال ما لقاوهش، راه مسكين المدة ديال 4 سنين. وهاد الصديق ديالي واحد النهار كان ساكن معايا كاع في القصر الصغير، راه مات مسكين، الله يرحمه ويوسع عليه. ايوب الله يرحمك اخويا ايوب، هاد النهار جالك من اهل الجنة ان شاء الله. هادشي اللي كاين اخوتي، داكشي كيبقى تيسير من عند الله، والله يسهل على الجميع. هذا هو الميناء ديال القصر الصغير، هذا كما كتشوفوا معنا دوك الباطويات، هذيك تما كاينين الباطويات. انا المرة الاولى اللي حرجت فيها ما جلستش بزاف، جلست واحد 15 يوم، سهل عليا الله. هذا هو كما كتشوفوا معنا الميناء ديال القصر الصغير، راهم الجبال ديال الخزيرات كيبانو. هذه هي الكوميسارية ملي كيشدوك هكا كيديوك تما. ها هو ال bateau داخل فيريس. راه اللي مدوزين هاد المرسى راه عارفين هادشي، هاد البلاصة هادي راه بزاف ديال الدراري مشاو من هنايا من هاد البلاصة هادي، شحال من واحد مشى من هنايا، حدث ولا حرج. ها هو ال bateau خارج كما كتشوفوا فيه. وهي هادي كيسالي الفيديو ديالنا هنايا، وكنتمناو منكم تدعمونا، والله يسهل على الجميع. ها المرسى ديال المرسى ديال القصر الصغير هي هادي هكا هي دايرة. أكبر ميناء في إفريقيا هو ميناء القصر الصغير Tanger Med، ميناء طنجة المتوسط، أكبر ميناء في إفريقيا. هانتوما كيما كتشوفوا معنا، هادوك راهم الباطويات هادو. انا دابا هذا راه كنصور لكم من الطوبيس، من الطرامبيه، انا في طرف الطوبيس دابا كنصور هذا الفيديو هذا. ايوا بعد معاناة اخوتي رجعونا هنايا في 2017، بقينا كنسوفريو وبقينا ما هزيناش الراية البيضاء حتى ولينا رجعنا معاهم في 2019. انا عاود لكم كيفاش عاود وليت حرقت في 2019 وعاود رجعوني، وكاين قصص بزاف اخوتي كاينش لا ما يتعاود. هذا هو الميناء اخوتي كما كتشوفوا معنا، هذا هو الميناء، ميناء طنجة المتوسط. والله يسهل على الدراري، وتحياتي لولاد تاوريرت، حراقة وماشي حرادة، حراقة وماشي حقادة، حرادة وماشي حقادة. الله يسهل على الجميع، وتحياتي للدراري ديال 24، الدراري ديال قصر الصغير كاع الحراقة كاملين، الله يسهل على الدراري كاملين. وهنا كيسالي معنا، كيسالي كما كتشوفوا معنا كيسالي الفيديو هنايا. ولا بغيتو الجزء الثاني ندير لكم الجزء الثاني عاود كيفاش درت تحركت من المرسى ديال قصر الصغير. وشكرا، تحياتي.